أملج وما أدراك ما أملج. أقول سلام معطر من الأزهار مخصوص لملج، وهاليها اللي لهم عندنا مقدار والطيب من نبت واديها. الآن هيا اسمعوا ما صار قصة هوى كنت خافيها في الصيف، ما تهمنا الأخطار لابد في الصيف ناتيها. وعن شوقنا بنشر الأخبار، وبعيد ذكرى وأحييها لجلو لها فالحشا تذكار، محال الأيام تمحيها شوق المخاليق للأمطار. أشتاق لملج وما فيها من يوم، وإحنا شباب الصغار نعشق سواحل شواطيها. يا مدقم نشعل الأنوار وخيامنا نقوم نبنيها، وعند المسية نجيب بهار والصيدية نسويها، وفي الليل نسترجع الأفكار ونعيد ماضي لياليها، وعلى البحر نعزف الأوتار وأشعار فيها نغنيها. ويا الله يا خالق الأثمار تحفظ حضرها وباديها، وتجعل عليها المطر مدرار، والشر يا رب ما يجيها. أيمن عبد الله أبو غمري.